لقي 7 أشخاص حتفهم، بينهم 4 إسبان وبريطانيان، جراء تحطم طائرة ركاب سياحية صغيرة بعيد إقلاعها من منطقة منتجع بونتا كانا الواقع شرق جمهورية الدومينيكان. مسؤولون في الطيران المدني رجحوا وقوع عطل فني في الطائرة دفع قائدها إلى محاولة الهبوط بها اضطراريا بعد دقائق من إقلاعها، بيد أنه اصطدم بالأرض في ملعب للجولف مجاور للمطار، وكانت الطائرة متجهة إلى أوريو باريال في شبه جزيرة سامانا قبالة الساحل الشمالي للبلاد.